هي العربيه اللي واقفه زي اللي انفجرت ديت. ها ادي مش المحروقه، لا ده بتاعت واحد منتظر واحد هو بيرجع عربيتي. قنبله ولا ايه؟ تقريبا كده. حد رمى قنبله. حد رمى قنبله ولا انفجر ولا حد انفجر نفسه. لا ما مش العربيه دي، ده بتاعت واحد. العربيه بتاعت واحد مسيحي يا جماعه. ايوه ما انا عارف، كان واقف بيقول لك انا مدور وماشي انفجر. ايوه اللي انفجر ده هو الراجل المسيحي فوق العربيه وماشي انفجرت فيه. بس هو لا هو واقف بره. ما تخافوش ما تخافوش يا جماعه، مفيش حاجه مفيش حاجه مفيش حاجه. محدش يخاف، مفيش حاجه مفيش حاجه يا جماعه، مفيش حاجه.